اي كاميرا بتتشغل في الهند على طول بتلاقي الجمهور. والله انا متردد من مستوى النظافه اللي الواحد شافه صراحه. الايس كريم من العصور القديمه. اصلا البصل مضاد حيوي عشان كل البلاوي اللي قاعدين ناكلها في حلقه اليوم. يعني لو هو شكله بخوف شوي اقل من هيك كان ما اكلتش، لكن يعني تلقيم كمان يا حبيبي. اهلا وسهلا فيكم من وين ما كنتوا اهم شيء تكونوا جوعانين. حلقة اليوم نحن في مومباي انديا. लुटी ले अज तू ही मौजा दिल जट्टां दा वेखो बल्ले बल्ले हो गया नच ले यारा धूम तना दे धूम तना झूमो इस धुन में यारा धूम तना दे धूम तना नच ले यारा धूम तना दे धूम तना हो नचेगा बिंडा सारा धूम तना दे धूम तना लुट ले वे अज तू ही मौजा بسنة 2018 صنفت مومباي بأنها رابع أكثر مدينة في العالم بالاكتظاظ السكاني. الشوارع اللي وراي لحالها بتحكي الزحمة، زمامير الناس فوق بعض. شو المطاعم اللي بدها تلبي احتياجات كل هالناس؟ ولذلك مومباي مش كتير معروفة بمطاعمها على قد ما معروفة بأكل الشوارع أو اللي بسموه الستريت فود. حلقة اليوم رح نخصصها لأكل الشوارع في مومباي، ولكن حلقة زي هاي أو مغامرة زي هاي أكيد ما رح أخوضها لحالي، لازم يكون معي صديقي أو مش صديق، لازم يكون صديق. يا صديق صديق تيكي سكم كيف حالك؟ زين الحمد لله يلا خلينا نسوي دور اكل in انديا. دور اكل بدون قايد ما يمشي. لازم قايد. يلا دور قايد. شو اسم قايد؟ صديق مالنا في أمير. عمير نعم. كيف حالك حبيبي؟ ارباب كيف حالك؟ الحمد لله زين. انت ارباب مالحنا اليوم ها؟ ايه نعم. انا يجي مومباي بس اريد اكل بس كنا اي مكان فيه اكل اي مكان فيه اكل. كيما وبراتا. لحظات عاطفية جدا. شادي أكل الطفولة يا شادي. أنت متردد ولا؟ في موطنه الأصلي. والله أنا متردد من مستوى النظافة اللي الواحد شافه صراحة يعني. تقول بسم الله وكل شيء بروح إن شاء الله. بسم الله. هو شاي. مشكور أرباب مشكور. الاختبار الحقيقي لمعدتي هو إنه يصمد بعد هذا الأكل. مي. أرباب يريد مي. أكثر من 10 سنوات في الإمارات وإحنا بنفطر هذا الفطور قبل المدرسة وقبل الجامعة وقبل الشغل. والله ما يشرب شاي كرك دماغ خربان. والله دي أخي نكهته حلوة. نكهته يعني فيها بهارات منيح. يعني هو أصلا الكرك اللي متعودين عليه في بهارات لسه هذا أكثر. نحط الحليب؟ حليب فريش طبعا، ما بنعمل من الحليب المكثف. لا يمكن حليب مصنع ولا مكثف ولا معلب. هاي السمبوسه اللي هنا اللي هي بسموها بنجاب سمبوسه، هي السمبوسه الاشهر في مومباي. السمبوسه الثانيه هاي اللي بنعملها اكثر في الوطن العربي اللي بتقرمش من وين؟ من كيرلا، لكن احنا هنا في مومباي. تفضل شادي. يا الهي على التشتني اللي بتمسكك وبتكبك في الهند، بتدخلك في الجو غصب عنك. اسمعوا هاي التشتني والسمبوسه هاي. ويلكم تو انديا. مش دائما عندنا دائما الوجبه او الصحن اللي بتدخلك في البلد اللي بنروح عليها. سيبك من انه في الشارع ومبسط في الشارع وقاعد، وانسوا موضوع الفود هايجين هذا نسوه تماما في هاي الحلقه. لكن كل شيء عن جد طازه، كل شيء قاعد بتسوى. جاي تاكل ولا جاي تراقب؟ وهاي بطاطا، وهاي اللي بسموها باكورا اللي هي برضه بصل ومقلي في الزيت. اسمع، تمسكها من اول الصحن تسحبها لاخر الصحن وتستقبلها من الطرف الثاني وبتضمها تبلعها. يا دين النبي الحلاوه دي. وهي اللقمه ايش بتقول لك؟ ويلكم تو انديا. بعده في اغلب الدول الخليجيه منتشر كثير الكافتريات الهنديه اللي بتعمل سندويشاتهم العجيبه، عصايرهم العجيبه، والشاورما تبعتهم كمان. صورنا قبل هيك في الامارات في كافتريا هنديه في الامارات. طب احنا اجينا هون، يعني اغلب اللي بيشتغلوا في الكافتريات هناك هنود. طب احنا اجينا على بلدهم، معقول ما عندهم هذا الاكل؟ لا عندهم. ودورنا ولقينا ان ثقافه الكافتريات منتشره برضه عندهم، وعندهم برضه السندويشات العجيبه واهمها مومباي ساندويتش. وهي هي سندويشة مومباي او بومباي ساندويتش صح؟ بومباي قديما. هي للمدينة مومباي كانت تسمى بومباي سابقا. فهي السندويشة اللي فيها
خبز محمص، فلفل طبعا طبقه من الفلفل الاخضر، عليها دجاج تندوري. ايش في؟ هلا كيف حالك؟ انت ليش ما يجي؟ هذا مومبي ساندويتش ولا بومبي ساندويتش؟ بومبي ساندويتش مزبوط. طلع اسمها بومبي ساندويتش فعلا. خبز محمص، طبقه فلفل طبعا، بعدين فوقيها المسالة تشيكن. شادي شايفه قاعده بتاكل، ايش بتاكل؟ هاي شاورما شاورما حلو، بس شيء مرتب، يعني براتا بيخبزها قدامك تاوة البراتا جنبيها سيخ الشاورما على طول. خبز فريش، سندويش على فريش. طلب. اطلب مثلا سندويش واحد بيخبز لك سندويش وبحط لك عليه شاورما. هذا الصح، هذا الصح. المشروب الرسمي تبع الهند ثمب اب. ثامب اب. بيبسي فيه، كوكا كولا فيه، ما في هذا موجود، هذا ثامز اب. شاورما جبل النور. سعودي جبل النور. لا داخل شارجة، جبل النور، شارع المطار. اخوي كيف حالك انت؟ يلا نقول بسم الله. بهارات زيادة. هذا المسالة تشيكن معطي بهارات رهيبة مع الجبنة، مسوي شغل حلو. معلومات الحلوة عن مومباي انه المدينة بياكلوا أكثر في الليل، يعني احنا قاعدين بنلف يا جماعة وين المطاعم وين الكذا، بقول لك لا كله بالليل بيفيعوا أكل. فاحنا هذا كل اللي قاعدين ناكله في الضوء لسه المقدمة، احنا في مقدمة الحلقة حاليا. يلا اللي بعده. باسل نعم. تعال دعس لي والله على هاي. ايش هذا ميزاني حبيبي. حط رجليك. لا انا غير قابل لاستخدام هاي المعدات. حط اليمين. بس احط نص رجل. حط اليمين. يلا اطلع. ايرور. هذا ما في مال سيارة؟ هذا مال آدمي هذا؟ لازم مال سيارة مش هنشيل انا. اهم شيء لازم الزحمه، لازم الزحمه. اي اكتيفيتي بيصير عن جد لازم الزحمه. اي كاميرا بتتشغل في الهند على طول بتلاقي الجمهور. كيساي ويلكم تو انديا. وصلنا على فود ماركت او سوق اكل مفتوح هنا على شط البحر في مومباي. يا جماعه والله المنظر اللي الواحد شايفه هنا شيء ما بتلاقي الا في هاي البلد. البشر، الناس على مد البصر، قديش عينك بتشوف راح تلاقي بني ادمين. اللهم صل على النبي، شيء مش طبيعي. والمكان معبى اكشاك اللي بتعمل اكل اللي هو الستريت فود، وهو هذا اللي احنا جايين ناكله. واول مكان شايفين هذا الطابور الكبير اللي وراي بالضبط، هذه هي بدايتنا عند شغله اسمها باني بوري. طبعا العمليه بتبدا في انك توقف جنب البياع، تاخذ صحن تضلك واقف ويضل يحط لك. ايوه مشكور. سبايسي ميديوم يس بليز. ثانك يو. حبه بطاطا زي تشيبس بتنحط من جوا ايش، بصل وحمص، تتغمس في صلصتين وبسم الله. واو. اللي بعديها بسرعه قبل ما ابلع هاي. هذا طلع عن جد. هو شغال طول ما في ناس واقفه قدامه، هو شغال. اي صحن فاضي بنزل فيها هاي الشغله. خليها في الصحن، مش لو اكلتها حيجي واحده ثانيه بدالها. الفكره هي عباره عن شيء زي الشيبس، بقرمش كثير، في طعمه البطاطا مبينه، الصلصات اللي جوا فيها الفلفل، فيها الحمص، فيها البهارات. طبعا البهارات كثير رهيبه. هو هذا الحلو اللي في الموضوع، ان الواحد لما يعضها كثير فيها مي جوا، كثير فيها سوائل بتصير جوا تم الواحد مع البهارات اللي جوا. صراحه رهيبه. وانا عادي اضل واقف جنبه من هون لاخر الليله. 6 شكرا. صحتين شادي. صحتين شادي. في الفود ماركت اللي احنا فيه هذا لحاله في يمكن 7 أو 8 اماكن بتعمل هاي الوجبه اللي اسمها باوا جي، اللي هي عباره عن كثير خضار مطبوخه، بعدين بحطها على التاوه، بهرسها كثير كويس مع صلصه مع مسالة، وبعدين بحط عليها الزبده، بحط عليها قطعه زبده كبيره، بضل يهرس فيها ويخلط فيها لحد ما تصير زي البيست. بعدين بشيلها وبحط عليها ايش هاي اللي فوق، ببشر عليها جبنه من فوق، وبقدمها مع خبز الزبده، هذا الخبز اللي شبه البريوش بانز، والبسكوت الابيض اللي موجود اتوقع في كل طبق في الهند. البصل، يا الهي البصل شو عامل فرق يا الهي. هلا معدتك بتقول يا باسل شنو هذا؟ اصلا البصل مضاد حيوي عشان كل البلاوي اللي قاعدين ناكلها في حلقه اليوم. صحيح. قاعد بعطي مناعه للمعده. روايح الاكل هنا فظيعه، وهم طبعا قد ما بيستخدموا بهارات، والهنود اساتذه في موضوع البهارات. ناكلها ولا تاكلها انت؟
هذا بان؟ كلكتا ميدا هذا بان؟ بان. يعني لو هو شكله بخوف شوي اقل من هيك كان ما اكلتش، لكن يعني تلقيم كمان يا حبيبي. ايش الكالونيا اللي في تمي هاي؟ واو شو هاد؟ لا عطر عن جد، عطر دخلت على المناخير. ليكون هاي عاملينها عشان يغطوا على الاشياء اللي بتطلع في روائح الاكل عندهم. عن جد اوكي، عن جد عطر. تخيل حالك تاكل عطر. هي اشي غريب هيك، ورقة شجر شبه الورق عنب لكنها مش مطبوخة، بتنحشى اشياء غريبة. هي اتوقع المعطرات فيها جوز هند، فيها اشي كتير سويت، اشي زاكي، وبعدين بتنلف زي كانها سمبوسة لكنها برضو مش سمبوسة. بقى اعطيني دوسرا بان. ايش هاي جابها من جوا؟ ممنوعات. اضرب. الدنيا حر والواحد سخن من جوا من كثر الاكل والاشياء البلاوي اللي الواحد قاعد باكلها من الصبح، فكان لازم نبرد على حالنا بايس كريم. ايش اسمه اللي بتلعب؟ اسمه ايس كريم جولا. ايس جولا. اغرب ايس كريم اشوفه في حياتي. كيف بنعمل؟ هو قاعد بدوب الحين، خلينا ناكل منه شوي بعدين بنحكي كيف بنعمل. يمكن اكثر طريقه ايس كريم بدائيه في الدنيا. الفكره في الموضوع انه بجيبوا الثلج، هذا مكعبات، تعرف مكعبات ثلج اللي بنحطها بالفريزر؟ ايوه البلوك الكبير هذا بحطوه في جهاز غريب هيك ماشين بشاره. ايوه اللي بتبشره بصير عندك السنو ايس اللي هو الثليج. مين ثليج؟ جليد اللي هو الجليد. بكور الجليد بخليه بهذا الشكل، بعدين بحط عليه المنكهات اللي هي مثلا هذا برتقال، هذا ليمون، هذا مانجو، هذا مانجو، هذا برتقال، زي هيك. بس فالواحد بكون قاعد باكل ثلج لكنه مغمس بالصلصه اللي فيها النكهه. الايس كريم من العصور القديمه. شادي مش راضي خلينا نطلع من المكان قبل ما نجرب هذه الشغله. ايش اسمها؟ هاي دوسة، وجواها حسب شو تطلب الو اللي هو بطاطا، تطلب مسالة، تطلب بانيه. ممكن امسكها؟ تفضل. حلو. عجينه، هي عجينه معموله من طحين الرز مش من الطحين العادي. من طحين الرز، واحيانا بخلطوا معها طحين الحمص والحلبه. هاي انسب شيء للي عندهم مشكله الجلوتين. الصراحه مش الاكل اللي بتاكلها بتحكي واو مش طبيعيه، كثير طيبه لحد ما توصل للآلو اللي في النص اللي هو خليط البطاطا مع البصل مع الثوم مع البازلاء، اتوقع فيها حبات مسترد كمان، خليط البطاطا مع الخبزه هاي المحمصه اللي معموله من الطحين الرز عفوا، بعدين بتغمسها في صلصه الكوكونات، بعدين بتحط منها شوي في صلصه التشتني. هذا حلاوه الاكل الهندي، فيه روح. اذا شغله ما اعطتك النكهه او الهيد تبعتك تعطيها هي الصلصه، تعطيها الحشوه، بتعطيها الخبزه، كثير في مكونات، كثير في بهارات. وصلنا على شارع اسمه محمد علي، شارع معبى مطاعم او الستريت فود ماركتس او هاي الاشياء. من كل الاكل اللي حوالينا شادي ما عرفش ينقي الا وجبه واحده، مخ غنم. السؤال المهم هو ليش احنا نيجي ناكل اكل الشوارع في الهند اللي هو مستوى النظافه فيه مش كثير عالي؟ ناكل اكله من الاكلات الحساسه جدا، الاشياء اللي لازم تاكلها لما يكون مستوى. لا تشربش مي من هون، لا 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 لا, لا. اعطينا مي. شو اسمه؟ بطل. واحده من اهم الاشياء في الحياه انك لما تزور الهند ما تشرب من هاي المي. ايش اطلب الجناي. تعرفوا وين المشكله في الموضوع؟ انه بيطلع طيب بالنهايه يا اخي. بتشوف الشغله بتحكي مستحيل، مش شكلها مش كثير نظيف، مش كثير مشجع، لكن بالنهايه بيطلع اكل هو هذه شطاره المطبخ الهندي، انه مطبخ قدر يتاقلم مع الظروف الاقتصاديه تبعت بلده وعدد السكان ومع المواد الخام اللي بتعطيها البلد. يعني يمكن مش زي ايطاليا مثلا واماكن كثير في اوروبا بتعطي لك اجود واروع انواع المواد الخام من لحمه وخضار واشياء زي هيك. لا، هون في الهند بعوضوها بكميه البهارات، بطريقه الطبخ، بالبصل والثوم المستخدم بطريقه مرعبه في الاكل تبعهم، عشان هيك بالنهايه بتطلع لقمه طيبه. اخر شغله في حلقه اليوم حلويات غريبه عجيبه اسمها بالي، ما شفتها قبل هيك في ولا مكان برا الهند، او على الاقل في الاماكن الهنديه اللي اكلت فيها برا الهند. هي معموله بطريقه بسيطه من حليب البقر كيف بصير عنده حليب؟ بقره بتولد بصير عندها حليب. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوه الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد.
لانه بعد ما تخلف البقره اول يوم وثاني يوم من بعد الولاده حلو. يستخلص هذا الحليب. هذا الحليب بتطلع حليب معين في اول يومين. بالضبط، كثيف جدا، وهو الوحيد اللي ممكن ينعمل منه البلي. حلو. بنعمل بطريقتين، اما بلين عادي بدون او نكهات بالمانجا. سيبوكم من الشرح انه كيف بتنعمل وحليب بقر واول كم يوم ولجنين البقره وهذه القصص، الواحد حيحس انه لا ما بدي اكل. للامانه الطعم النهائيه بتجنن بتجنن بتجنن. فيها نكهه الحليب واضحه جدا، السكر تبعها خفيف، النكهه اللي جاي من المانجا دلع. مع هاي الشغله الرهيبه احنا استوينا ومعدتنا الله يعلم بحالتها. شوفكم الحلقه الجاي، مكان جديد، اكل جديد. هي الطريقه الوحيده انك تاكل هاي الشغله. شكرا. ثانك يو مور. اوكي جود تمام. يلا انت وين؟ اوكي يلا اللي بعده أوكي. حلو انت. يلا تعال انت هناك زمر. ايوه سوي بيب بيب. هاي مبارزه شعريه بينهم. اوكي جود مور